آخر عيد من عيده بلا رئيس جمهورية، العيد الجاي يكون ببلد فيه الاستقرار والطمأنينة، ويكون عندنا الرأس الهرم هو اللي بنعني فيه رئيس الجمهورية يكون موجود بيناتنا ونحتفل كلياتنا سوا، والرحمة على جميع الشهداء لبنان. ونحن بهالوضع اللي نحن فيه بالذات لازم نكون متماسكين كلياتنا سوا، كفعاليات، كبلديات، كنواب، ككل المرجعيات وجمعيات، مع الجيش، مع المؤسسة العسكرية. ونحن ببنين بنعرف كيف وقفت بحرب بالحادثه اللي صارت بمخيم نهر البارد، وقدمت من خيرة شبابها، والشباب كلياتهم اليوم نحن بهالاستقلال نوجه لهم التحية والرحمة وقرينا لهم الفاتحة، والله يرحم كل الشهداء. وان شاء الله ما بنقدر بنقدم الا العرسان، ونقدر يكون هالبلد كله في افراح وازدهار، ونخلص من هالمرحلة اللي نحن كلياتنا تعبانين فيها. الله يرحم جميع الشهداء وجميع الاموات. وبدي اتشكر الاستاذ محمد مراد، وبدي اتشكر رؤساء الروابط، رئيس رابطه المخاطير الايتي الحاج علي الكك، ورئيس رابطه مخاطير نهر اسطوان، والاستاذ جهاد الكسار اللي على طول واقف حدنا الناشط بل هو الاب للكل. وبدي اتشكر جميع الحضور، والرئيس خضر الرئيس الكبير واخونا الكبير ورئيس بلديه الكويشرة، ورئيس خضر ورئيس رابطه مخاطير الدراب والمخاطير ببنين والاعلاميين. شكرا.